شوفوا لي على هالمنظر يا عيني، بتجنن مليانة. اوه الشرشره ولي ولي. طعمة الاناناس والبرتقال وحموضتهم مع الدجاج والصوص شيء بجنن، رهيبة. اليوم انا وسميرة عم ناكل سندويشة دجاج مميزة وغريبة وبتجنن. تعالوا نشوف شلون عملناها. بدنا صدور دجاج، وهلا بدنا نلبس من تعمل سميرة عشان نقطع صدور الدجاج. لازم يكونوا بهالسماكة هي. وهلا صار دور سميرة لنكمل الشغل. بدنا كاري، بابريكا مدخنة، رشة فلفل أبيض، وآخر شي ملح. وهلا بنحط زيت، وبندعكهم كتير منيح. وهلا بعد ما تبلناهم رح نريحهم شوي بالبراد. شو رايك سميرة خانم؟ okay خلص تمام. وهلا بدنا نساوي صوص الكوكتيل. عندي 6 معالق مايونيز، بدنا معلقتين كاتشب، معلقة خردل، بدنا نعصر فوقهم نص بردقانة، وهلا صار دور سميرة خانم لتخفقهم. وهيك الصوص صار عنا جاهز، صار لازم نساوي الدجاجات. وهلا بنجيب مقلايتنا الظريفة بنحطها على الغاز وبنحط لها شوية زيت. وهلا بس حميت عنا المقلاية بنحط الدجاج لنسمع صوت الطش. وهلا بس استوى الطرف الاول بنقلبهم على الطرف الثاني. وهلا بعد ما سوى عنا الدجاج يا عيني شوفوا ما احلاهم، صار بوقت بنت عمها سميرة تقطعهم. وهلا بعد ما قطعنا الدجاج بنضيفهم للصوص. وهلا صار وقت المكون السري اللي هو الاناناس. وهلا بنقلبهم كتير منيح. وهلا بدنا خبزة باكت مثل هي نفتحها بالنص. وهلا بنفرد اكلتنا على الخبزة. وهلا صار لازم ندوق، بس قبل ما ندوق شوفوا لي على هالمنظر يا عيني، بتجنن مليانة. اوه الشرشرة ولي ولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. طعمة الاناناس والبرتقال وحموضتهم مع الدجاج والصوص شيء بجنن، رهيبة. وهلا خلينا ناخذ رأي سميرة خانم. شو رأيك سميرة خانم؟ طيبة؟ تمام طيبة.